يا جماعه بعد اذنكم، الناس اللي بتلبس العرايس دي في الافتتاحات وفي الخيام الرمضانيه محدش من الناس دي يهزر معايا، وهحكي لكم ليه. أنا عايزة ماما، عايزة ماما، عايزة ماما. هل من الطبيعي ابقى ماشي في محطه الرمل وانا في السن ده اخد الطريق كله جري؟ يعني هل ده طبيعي؟ يعني ابقى ماشي الاقي واحد لابس لبس زي بتاع الغوريلا كده جاي بيجري عليا، فلقيت حد بيعمل لي كده، فانا ايه، ببص ورا عادي، ابص الاقي لك واحد 2 متر كده لابس لبس غوريلا ويقول لي ايه، بيقول لي بخ. انا بقى اصلا عندي فوبيا من الحاجات دي وانا صغير، فجريت يعني غصب عني، يعني فاهم ايه رد فعل، جريت. مش يسيبني هو بقى خلاص يعني بيكمل بقى افتتاحه ولا اللعبه بتاعته، لا يجري ورايا. التفاهه بتاعت الدنيا كلها حكمت معاه اليوم ده، يعدي شارع واقول ماشي، يعدي شارعين واقول ماشي، ثلاثه واقول ماشي، والناس كلها يا جماعه مش حد يجي يقول له ايه يعني خلاص بقى كفايه هزار، لا يضحكوا، عمالين يضحكوا من قلبهم قوي، وعمالين يشوفوا مع حقهم بصراحه. تخيل انت بني ادم بيجري وراه غوريلا. انا عايز اقول لك ان في مره يعني كان في افتتاح بتاع يعني خيمه بتاعت ناس صحابي، فانا رايح ماسك التليفون، فانا بحاول ايه اتلاشى الشخصيه اللي كانت لابسه لبس بوجي ده على قد ما اقدر، مش عايز حتى يلمحني ان انا موجود، لان كان احيانا بيلمحوني فيجي يهزروا معايا كده وانا ايه ما اتقبلش الهزار، فماسك التليفون عادي بصور، يعني بصور الخيمه مش بصوره هو، فهو فكر ان انا بصوره انا، فالباشا ايه فضل يبص على التليفون، فبدا يقرب، فانا قلت ايه يعني ده جاي لنا يقرب عليا اكتر، انا رحت ايه شاري التليفون في جيبي، لقيته برده جاي عليا، فقلت بس يعني ده هو جاي لي، لقيته ماسك ايدي يقول لي يلا نرقص. هو الفكره اصلا غريبه، تخيل مثلا بوجي وطمطم بيرقصوا على اغاني عصام صاصا، حاجه مش مفهومه. المح اي حد لابس لبس العرايس ده، سواء بوجي سواء طمطم، عارف اي حاجه اشوفهم احس ان في حاجه غلط في اليوم، لا ويعمل لي كده من ورا، فببص عادي. يعني هل طبيعي ان انا ابقى ماشي وحد يعمل لك كده فتبص ورا تلاقي غوريلا؟ يعني ده طبيعي؟ بخبط فببص ورا كده الاقي لك الباشا واقف لي وغوريلا 2 متر واقف ولو ايه بيستغرب انا بجري ليه. طب تمام انا جريت، انت تجري ورايا ليه؟ انا بجري من المكان اللي هو عند مول الخالدين ده اللي هو في محطه الرمل، هو بيجري ورايا عشان كان شغال تقريبا في خيمه جوه، يجري ورايا، فقلت ايه شارع وهيرجع يعني بيهزر، الاقيه مكمل شارعين ثلاثه اربعه وصلنا المنشيه. لا عايزك بقى تتخيل ان الناس كلها في الشارع عماله تتفرج على بني ادم بيجري من غوريلا في الشارع. يعني ما حدش فيكم كده يعني فكر يعني الراجل اللي بيجري دلوقتي من الغوريلا ده، يعني ممكن يكون هو مش حبه، او ممكن يكون اصلا كان زميله لابس بوجي مثلا برضه، بس اختلف على حاجه في الشغل فجري. بس الصراحه حاجه غريبه، تخيل كده ابقى انا رايح بسلك بين اتنين، فاي حد يقول لي بتعمل ايه اقول له بسلك بين بوجي وطمطم، ما حدش هيستوعب ده. وبعد ما خلاص بقى انا زهقت وقفت له، يقول لي يا عم ما تخافش، انا بني ادم وبهزر معاك يا باشا، ما انا عارف انك بني ادم، انا عارف يعني هو يعني انت غوريلا جالي من ادغال افريقيا بتجري، ما انا عارف يا باشا انك بني ادم. يعني انت يا باشا مبسوط؟ يعني ما انا اكيد 100% حد شافني، يعني 100% حد شافني. هل بقى مبسوط؟ يعني ما مبسوط بعيدا عن اي حاجه. يعني تخيل كده يروحوا لاصحابهم يحكوا لهم، يقول لهم شوف النهارده بني ادم بيجري من غوريلا، طب تيجي ازاي دي؟